اولاد، لهيك عم اقول لهم زي هلا. هلا مين رح ياخذ اول شيء؟ تعال بابي، ليام، ليوم، تعالي عمي، يلا البيت اللي برجلك. هي تلبسوا هي زهرة. شو وضع حرارة المي؟ يلا روح مروان، يا عيني عليك، عشت عشت. شلون معلم؟ مية مية. سيلا عم تطلع. يلا سيلا روحي. سيلا روح عند بابا، يلا يلا روح عند بابا. الان ليه عم بيقول لي انزلي انت وانا بدي اعمل هبه، انه انت مسكيني. يلا نوش، روحي نوش. لا انا بحب انزل لحالي. لا نوش، لا لازمك تدفي نوش. لك تعي، لك لحظة، لك تعي، عم يطلع علينا المنقذ، ممنوع الدف. الله عليكي، الله عليكي، الله عليكي. والله بتعرف تشكروا. ايه معلم زتة، معلم زتة. خالص تمام، مية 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 مية. زت العروس، راحت العروس، العريس زت العروس، العريس زت العروس. يلا عشت، يا سلام عليكم. يلا روح عند ماما، يلا يلا، اجا دوري هلا. يلا عم نستنى قدومي وليومي. يلا لحظة لحظة، ليجي نيام، لحظة. يلا يلا، بس عم حط مفتاح السيارة أنا. جاهزين؟ ready؟ يلا روح. 3. يلا معلم روح. عشت. هلا دوري، 1 2 3. والله باردة باردة الواحد أول ما ينزل. هلا هلا والله. ايه صح حلو. المي سخنة كثير هون، احسن مليون. عنا كثير سخنة. عندكم هنيك سخنة؟ ساونا. ايه لا هون مبردة معلم، على كيف كيفك هون. اهلين اهلين. عشت عشت. صلاح حلوة المي باردة. ايه يعني بعد الشو تاخذ العقل. ماريتا خليكي مع مين وسيلة هنيك. هون هون خليكم عم تسبحوا، هون بصير عنا غميق. عشت. ايه هلا هون يعني هو متر و20، مو كثير مروان غميق، بس عليهم ما بيمشي الحال، عرفت؟ هلا هون متر و20. ايه هون متر و20. عشت عشت ليومي. هن عاملينها ما شاء الله هون على طول، البنات يعني. ليك وقفوا وقفوا وقفوا، سمعوا بالطول وقفوا. يا ربي. ايه مبين عليك حبي، ما شاء الله عليك. ايه بالادغال حنصير زرافات شوي تانية، نحن صرنا زرافات هلا من كثر الطول. ايه نازلين بالكعب. نازلين بالكعب، حلوة. عشت عشت. هذا ادم شطور. ليام عمل مثل ادم، مثل ادم، مثل ادم عمل. عشت عشت بابي عشت. كفو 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 والله. يلا تعالوا، سمكات صغار هدول. يلا سمكات صغار. يلا سمكات. يلا go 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 go. اهلين منو. شو رايك زبطة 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 قوية؟ زبطة قوية؟ زبطة قوية. لك هي حاطط فيها رسالة. هلا بنشوف.